بعد الانتهاء من توزيع أنارة الملعب الكبير، كله تم التوزيع الحمد لله. منور كله، مفيش أماكن مظلمة ولا أماكن منورة زيادة عن اللزوم، الإنارة كلها منتظمة. بالنسبة للخيارات، رباعية في النص متساوية، كل ما تقرب للنص ده تخف من هنا، انت تعمل العكس، يعني شغل مظبوط. دي كده إنارة الملعب الكبير، الحمد لله تم بحمد الله.